السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ اوه شنو يعني نمشي على سكة القطار، طبعا كلها حصو. ف رايحين البيتنجاني، اتوقع اسمه، شو اسمه؟ نصب الحرية بيتنجاني. اي منتزه بيتنجاني، وحنراويكم الاجواء هناك، وطبعا حنراويكم عبوسي سير، هذا حسوني الورد. De qué vale que estés con él si siempre vives en duda. Si cuando te beso en el cuello me empiezas a sudar. No sé qué decir de ella. Te amo yo. Te amo yo. اختلفنا؟ لا لا. هذا الاحمر بالطرف والله، اي حلو هذا. تحياتنا لكم اليوم، طبعا شرفنا بالبصره صديقنا انور اندرياس، وهذا انور اندرياس يعني هو ترى من النجف، ناس الطيبين، اليوم خطابنا، بس اسمه يعني اسباني اندرياس، ما ادري كبسول ما ادري شراب. تحياتنا الى اخ عزيز، شرفنا اليوم. الله يخليك، ان شاء الله احنا نمشي اليوم نزوركم للنجف. والله شرف، الله يخليك، شرف. تسلم تسلم. اقول لك الحج وين؟ خالي؟ طاك عمرك. لا موجود موجود ان شاء الله، الله يعطيه الصحة. الله يعطيه الصحة والعافية. ان شاء الله. وعاشيتك على هالمقاطع. الله يسلمك الله يسلمك. ان شاء الله ان شاء الله على مستوى العالم. لا ان شاء الله ان شاء الله. ان شاء الله الله يوفقك ان شاء الله. تحياتي. ومحمد قاسم راح اخليكم قناته اللي ما يعرفه، يعني اخليكم قناته ما ادري وين، المهم جوا. ان شاء الله. وهسه نختم ال vlog ونسمع من اخونا احمد زرجان. حبيبي خادمك. الله يخليك. يقول هزاني الشوق بصديق، هزاني الشوق بصديق، هزاني الشوق بصديق والتمت الآه، أنور ليل بجفاك شلون حيرني والله، موحش علي الليل ليش بعجال الشيل، بهجرك أصيح الويل يا غرامي يا غرامي يا غرامي. شكرا لكم حبايب، واتمنى لكم التوفيق ان شاء الله، ومثل ما وعدناكم وزرنا البصرة وشفنا كرمها، واتمنى لاهل البصرة ان شاء الله التوفيق، واخوي صديق عبوسي واخوي حمودي حسوني فدوى. وهسه طبيت النجف بعد معاناة كبيرة انه نسيت الكاميرا بالسيارة، فرجعت للقراش خابروا للرجال واخذت منه الكاميرا، وهسه وصلت النجف. وراح اروح للبيت. تعبان، تعبانين، كهرباء ماكو، اطفال بالقاع على الرصيف، اني اشرب. يلا شكرا لكم حبايب، وشكرا على المتابعه. لا تنسوا الاشتراك بالقناه. تدوروا لكم مع الف سلامه. تابعونا كل ما هو جديد عبر قناة أنور الزرفي للأفلام القصيرة والإنتاج الفني، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة ليصلكم كل ما هو جديد.